السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد، كتالوج جديد. في بيم كاين تخفيضات بمناسبة راس السنه، كاين تخفيضات هامة ومهمة جدا جدا. هذا النهار ان شاء الله الكتالوج ديال نهار 3 20 دجنبر. غادي نبداو بسم الله. اول حاجة بهذا الكريم ديال الوجه اللي الثمن ديالو 29 درهم من la marque Pastel. كاين كذلك هذا الكريم مضاد للتجاعيد من la marque Biotène، كريم مضاد للتجاعيد اللي هو الثمن ديالو كيبقى ب25.90 درهم بدل 34.90. وكاين قناع الوجه من نفس la marque اللي كيبقى بثمن ديال 25.90 درهم بدلا من 29.90. وكاين كذلك من نفس la marque كريم مرطب ديال الوجه اللي الثمن ديالو 25.90 بدلا من 34.90. كاين كذلك هذا القناع ديال الوجه اللي بالثمن ديال 19 درهم عفوا بدلا من 25 درهم. كنزيدو كاين كذلك هاد الفيتامين ديال الشعر اللي الثمن ديالو 99 درهم عوض 120 درهم، يعني تخفيضات رائعة. جميع هاد المنتوجات ديال التجميل كاين فيها اثمنه رائعه. وكاين ايضا هاد احمر الخدود اولا هاد ال fard à joues بالثمن ديال 27 درهم بدلا من 35 درهم، la marque Pastel. وكاين هاد تكنيك بودرة ديال التسمير بالثمن ديال 27.90 درهم عوض 34 درهم، يعني الثمن الاصلي ديالها. كاين هاد الكحل السائل ديال la marque Flormar بالثمن ديال 29 درهم بدل 39 درهم. كاين هاد الماسكارا من la marque Pastel، الثمن ديالها 27.90 درهم بدل 35.90 درهم. وكذلك كاين هاد الفرشات اللي ب 12 درهم ولا هاد ال pinceau الثمن ديالها كي قلنا 12.90 درهم. هنا كاين هاد l'éponge، هاد ال mini éponge، كاينه ال paquet فيها 12 pièce ب 14.90 درهم بدل 19.90 درهم. وكاين هاد l'éponge اللي ال paquet فيها 4 ديال les pièces بالثمن ديال 14.90 درهم بدل 19.90 درهم. كاين كذلك هاد l'éponge اللي فيها 8 ديال القطع او هاد الاسفنجات اللي فيها 8 ديال القطع بالثمن ديال 14.90 درهم بدل 19.90 درهم. كاينه هاد العلبة ديال الاسفنجات ديال المكياج اللي فيها 5 ديال les pièces بالثمن ديال 16.90 درهم. وكاين هاد المجموعة ديال الفرشات ديال المكياج بالثمن ديال 69.90 درهم. وانا الاول مرة غادي نشوف عند بيم هاد المجموعة ديال هاد les bagues او هاد الخواتم، مجموعة فيها 3 ديال الخواتم ب 17.90 درهم. وكاين كذلك مجموعة فيها 6 ديال الحلقات بالثمن ديال 19 درهم بدل 29 درهم. اثمنه اللي جد جد مهمة وزوينه بزاف. كاينه هاد مجموعة ديال 3 ديال الاساور اولا 3 ديال les bracelets بالثمن ديال 24.90 درهم بدل 34.90 درهم. اثمنه اللي جد جد مناسبة والثمن رخيص بزاف صراحة وزوين. كاين هاد الغطاء ديال الاعين ديال النوم اولا هاد ال masque des yeux بالثمن ديال 18.90 درهم بدل 24.90 درهم. وكذلك كاين هاد الطلاء ديال الاظافر بالثمن ديال 13.90 درهم. وكيف شفتوا راه فيه الوان كثيرة. هذا هو اللي كاين. بالنسبة لهذا الكتالوج الاول. غندوزو للكتالوج الثاني اللي فيه مجموعة ديال الملابس الداخليه. هنا عندنا لباس ديال النساء، الثمن ديال 39 درهم. صراحة ال Confort Family عندهم توب زوين زوين بزاف، التوب ديالهم رائع صراحه. غادي ندوزو للقميص الثاني ديال النساء اللي الثمن ديالو 44 درهم فاصلة 90 بدل 49 درهم فاصلة 90. وكذلك اللباس الداخلي ديال النساء اللي الثمن ديالو 59 درهم. كاملين فيهم les tailles ديال S وال M وال L وال XL. فيه ثلاثة ديال الالوان بالنسبة لهاد les tricots. كاين هنايا كذلك هاد الشكل الثاني اللي ب 54 درهم، حتى هو فيه ثلاثة ديال اللوينات و les tailles طبعا ال S وال M وال L وال XL. غادي ندوز هنايا اللباس الداخلي ديال الرجال اللي الثمن ديالو 29 درهم بالنسبة les tailles ال S وال M وال L وال XL. كاين هذا القميص حتى هو الثاني اللي ب 34 درهم فاصلة 90 بدل 39.90. هادو كاملين كيبقاو من la marque ديال Confort Family. وكاين كذلك هاد القميص ديال الرجال اللي ب 54 درهم فاصلة 90 اللي هو الثمن الحالي بدل 69 درهم فاصلة 90. كاين كذلك هاد السروال الداخلي ديال الرجال كيبقى ب 54 درهم فاصلة 90 بدل 59 درهم فاصلة 90. و les tailles كذلك ال S وال M وال L وال XL. غادي ندوزو هنايا هاد الملابس الداخلية ديال النساء. بالنسبة هاد les deux pièces الاولين اللي في ال noir كيبقاو ب 59 درهم فاصلة 90 بدل 69 درهم فاصلة 90. وكذلك عندنا deux pièces الثانية اللي ب 49 درهم فاصلة 90. وكذلك كاين هاد les deux pièces بالثمن ديال 59 درهم فاصلة 90 بدل 74 درهم فاصلة 90. فيهم هاد جوج اللوينات اللي هو ال noir وهاد الكرونه. وكذلك كاينين هاد المجموعة ديال الملابس الداخلية ديال الاطفال. كاين هنا بالنسبة للوليدات كاين هاد الزرق وال gris، وفي البنيتات كاين ال rose وال gris. الثمن ديالهم كيبقى ب 69 درهم بدل من 84 درهم فاصلة 90. كذلك عندنا هاد اللباس الداخلي او هاد la gaine، الثمن ديال 59 درهم فاصلة 90 بدل 69 درهم فاصلة 90. كذلك عندنا هاد السروال قصير هكا هاد الشورت ب 10 درهم فاصلة 90 بدل 14 درهم فاصلة 90. هذا هو اللي كاين بالنسبة للكتالوج او الصفحة الثانية لهذا النهار ديال الثلاث. كنتمنى نكون يعني كنحاول نشرح لكم يعني اولا نشارك معكم بالضبط يعني شنو كاين في الصفحه. غادي ندوزو للصفحه الثالثة معنا هذا النهار ديال الثلاث اللي هو هاد الجوارب اولا هاد التقيشرات. كاين هنا هاد التقيشرات ديال النساء اللي كتكون ال paquet فيها ثلاثة ب 19 درهم فاصلة 90، الثمن اللي زوين والثوب ديالهم اكيد زوين بزاف. كي قلنا ثلاثة ديال les pièces بالثمن ديال 19 درهم فاصلة 90. وكذلك هنا كاين ديال الرجال حتى هما ب 19 درهم فاصلة 90 ثلاثة ديال ال pièces. وكاين هاد الجوارب ديال النساء 19 درهم. كاين هاد الجوارب طويلة ديال البنات ب 19 درهم فاصلة 90 بدل 24 درهم فاصلة 90. بالنسبة لل taille كيكون من 6 سنين 12 عام 12 عفوا 6 شهور ل 12 شهر ومن العام لعامين. هادو هما les tailles اللي فيهم. غادي ندوزو كذلك هاد المجموعة ديال الجوارب ديال النساء حتى هي فيها deux pièces. deux pièces ب 24 درهم بالنسبة اللي كيبغي هاد النوع هادو ديال الجوارب. وكاين هاد المجموعة ديال الجوارب ديال الاطفال حتى هي اللي فيها ثلاثة ديال البياسات ب 14 درهم فاصلة 90 بدل 17 درهم فاصلة 90. كذلك عندنا هاد الجوارب ديال الرجال اللي هما البياسه ب 14 درهم فاصلة 90 بدل 19 درهم فاصلة 90. وغندوزو هنا كاين هاد الكريم ديال تلميع الاحذية بثمن ديال 4 دراهم فاصلة 90. فيه الوان، كاين فيه 3 ديال الالوان. وكاين هاد السائل ديال التلميع ديال الاحذية هو ب4 دراهم فاصلة 90. وكاين هاد الاسفنجه حتى هي ديال التلميع ديال الاحذية ب4 دراهم فاصلة 90. وكاين هنا هاد الفرشات ديال الاحذية مع معطر ديال الاحذية اللي بالثمن ديال 29 درهم فاصلة 90. وغندوزو هنا لهاد المنظفات. عندنا هنا هاد المسحوق ديال الغسالة ديال الملابس اللي الثمن ديالو 42 درهم، ماركة ABC، اللي الوزن ديالو 3 كيلو بالثمن ديال 42 درهم. كاين كذلك هاد المناعم ديال الملابس اللي فيه 4 يترو، حتى هو نفس الماركة ديال المسحوق ديال الغسالة ABC، ب49 درهم. كاين كذلك معنا مجموعة ديال الصابون السائل اللي السعة ديال كل واحد فيها 500 ملي، يعني في جوج، يعني جوج قريعات كل وحده فيها 500 ملي، الثمن ديالها 16 درهم. كنتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم. ما تنساونيش من لايك واشتراك في القناة باش هكذا يوصلكم كل جديد. ونقول لكم السلام عليكم، الفيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.